بسم الله على بركة الله. اخواتي اخواني، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وتكونوا على صحة جيدة. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، غادي نوريكم واحد مهم فيديو خارج على الاطار ديال الطياب. كذلك غادي نوريكم واحد الفيديو اللي هو زوين، عجبني بزاف وحبيت انني نشاركه معكم. هانتوما كيف ما كتشوفوا، شوفوا هاد الزربيه كيفاش جاية رائعه. مشيت للبلاد ولقيتهم كيصاوبوها، فحبيت نشاركها معكم باش ربما تعجبكم حتى نتوما. اللي بغى يدوموندي شي حاجة مرحبا، اكيد اللي بغى شي حاجة مرحبا به، نتواصلوا معاه ان شاء الله وما يدير الله غير الخير. شوفوا هذا كيفاش دايرة، كتجي رائعه، انا عجبتني بزاف الحقيقه. هما اختاروا هاد les couleurs واختاروا هاد الزواقه هادي فعجبتني. شوف كي كتجي. حتى انا غادي ندير ان شاء الله شي وحده ولا جوج، واللي بغى شي حاجة مرحبا. قال لك راه كيصاوبوهم، فقلت انني نشارك معكم هادشي وتشوفوا، ربما اللي بغى شي حاجة علاش لا. هادشي التقليدي ما بقاش سبحان الله نقارض، ولكن مازال اللي كيبغيه، كاينين بزاف ديال الناس كيبغيوه، لقى عليه واحد الاقبال اللي هو كثير، فحبيت نشاركو معكم وشوفوه ونتمناو ان شاء الله الخير القدام، نعاونوا هاد الناس علاش لا، ما فيها باس. فقلت نشارك معكم ان شاء الله هاد الفيديو، اللي بغى شي حاجة مرحبا، اكيد مرحبا بكم. شوفوا الخدمة كيفاش كدار، تبارك الله هادشي زوين. هادشي راه ما بقاش بزاف نقارض، الاكثرية ديال الناس ما بقاوش عندهم الكانه ديال هادشي، ولاو كيديروا داكشي العصري، ولكن سبحان الله هادشي التقليدي دائما كيبقى زوين، وما عمرو ما عمر الموديل ديالهم كيمشي ولا كيموت، ولا دائما كيبقى سبحان الله عنده قيمة. شوفوا الخفة في العمل، سبحان الله. كيديروا هنايا الخضر، كيديروا هنايا وكيدخلوا عاوتاني هذا اللون هنايا. شوف كي كيجي زوين. دابا هنايا هانتي دايرة هنايا الخضر والخضر من مورا غدير. شوف الزواقه كيفاش دايرة زوينة، عجبتني. دابا عاد تدخلي الصفر في وسطو ياك؟ عجبتني، شوف كي جات زوينة، راه قربات تسالي. المهم ما بقالهاش واحد متر هكاك اللي بقى لها، ما بقالهاش بزاف باش تسالي ان شاء الله. وغادي نشاركها معكم، ومني غتسالي كاملة غادي نصورها لكم وغنشاركها معكم باش تشوفوها كيفاش جات. اكيد انا متاكدة بان غتجي زوينة، لحقاش دابا ربما في التصاور ما غاديش تبان لكم، ولكن مني غادي تكمل غادي تبان واعرة. شوفوا كيرطب، عجباتني، جاية فنه. صافي، كان مهم، كان هذا هو الفيديو ديالنا. نتمنى انه يعجبكم وتشاركوا معايا في القناة، وشكرا لكم، الله يخطيكم، واللي بغى شي حاجة مرحبا به اكيد. المهم نتمنى انه يعجبكم هذا الفيديو، شكرا لكم، الله يخطيكم، تبقاو على خير، مع كان هذا هو الشكل النهائي ديال الزربيه ديالنا، كيجي رائع، غزال همي. مهم نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. شوفوا الشكل ديالها كيفاش جا فن. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، تردوا عليا في التعاليق كيفاش جاتكم. ومهم السلام عليكم، تبقاو على خير وشكرا لكم، السلام عليكم.